طبعا هذا الأكل ال lentil soup، soup العدس مع بروكلي، سلطة الشوندر، roasted potatoes، صدر الدجاج والعدس هنا. هذا يكون أكلنا اليوم. شايفين ايش قد حلو وطعمه خرافي. طبعا إن شاء الله عجبكم. هذا هو يكون أكلنا اليوم. مساء الخير أحبائي. طبعا اليوم يكون أكلنا العدس بالمي العظم، طبخته كله. شايفين ايش قد حلو طلع. كالعادة عندي فيديوهات هواية، العدس موجود بالفيديوهات هواية شلون أطبخه. هاي العدس. عندي هنا صدر الدجاج، طبعا سلكته، قليل من الخل وكبيت المي مالته، وبعدين خليت تقلي ويا يعني نفسها، بعدين خليت الزبد قليل قليل من ال avocado oil، زيت الافوكادو. طلع بهالقوام، شايفين ايش قد حلو طلعت بهالقوام. وهنا اكو roasted potato سويته بال air fryer. هاي البطاطا سويتها ب air fryer، خليت التوابل، البابريكا الحلوة، الحادة همينة، وملح، ملح قليل من الملح، واوريجانو و garlic powder وبصل powder، وهاي سلطة الشوندر وياها. وهذا يكون أكلنا اليوم. الأكل اليوم يكون هذول اللي موجودين على طباخ. إن شاء الله عجبكم الأكل.